خطيبتك ولا مراتك؟ اختي. اختك؟ أختي. طب بقول لك ايه، حافظه تفاصيل اخوكي وعارفه بيحب ايه وبيكره ايه؟ طبعا. طبعا. واثقه من كلامك يا بسمه؟ اه. يعني لو سالناكي حاجات عن اخوك هتطلعي عارفاها؟ اه. طب استاذنك انت ممكن تقف بعيد؟ ماشي. وهنجيبك، تعالي. اخوكي اكتر لون بيحبه ايه؟ الابيض. اكتر اكله بيحب ياكلها ايه؟ محشي. ماشي. اكتر مكان بيرتاح فيه ايه؟ القعده على البحر. طب بقول لك ايه، تعالى كده، تعالى اسالك 3 اسئله تجاوب عليهم. ماشي. اكتر مكان بترتاح فيه ايه؟ بيت. البيت. واضح. البيت. طيب اكتر اكله بتحبها ايه؟ البسله. بسله. ده اخوكي. همشي عشان برضه الاخ والد. اكتر لون بتحبه ايه؟ الاسود. اسود. الو، اخوكي ده ولا ايه؟ مش اخوي. اخوكي. انت مين؟ مش اختي دي، خلي انت بالك. قلت لي عارفه كل حاجه عن اخوكي قالت كل حاجة وبتاع. غلط؟ هتعرف بقى قالت ايه في الفيديو ده. اعرف كل حاجه في الفيديو ده؟ بعد ما تشوف الفيديو بعد ما بقى. اشوف فيديو بوظت كل حاجه زي ما قلت. بوظت. التلاتة واضح غلط. ان هي اختك قوي. لايك وشير. يا ابيض.